السلام عليكم. اليوم عندنا رسم جديد للمساقط اللي هو ذوق بالكم. كل شي واضح. زاوية الفرونت فيو راح تكون هي من هذا الاتجاه. من عندها راح نصعد نشوف التوب فيو ونشوف عندنا نرسم الليفت سايد او الرايت سايد فيو او الرايت سايد او الليفت سايد فيو، لا مو بالعكس. زين راح نبدأ هسه بالفرونت فيو. خلينا نجي نرسم هذا الخط والجوا. نلاحظ انه هنا 3.5 لحد السنتر مالت الدائرة، نصف الدائرة الكبيرة الباقية اللي هي هاي. نشوف الراديوس مالته هنا 1، 3.5 زائد 1 يعني 4.5. هنا راح نجي نرسم 4.5 انتر. طب هسه من هنا الخط نجي نبعد شوي. طب الأورثوغونال حتى نجي نتحكم به براحتنا. زين هسه كملنا هذا الخط اللي هو البيس مالت الرسم كله. زين راح نجي نصعد ايش قد هاي المسافة من الأرض لحد السنتر مال هاي الدائرة 1.5. نجي نصعد الحكي كده بالفرونت فيو، نجي نرفع الأورثوغونال نصعد لي فوق 1.5 انتر. راح نجي نمشي من هنا ايش قد ما حاجة نمشي، راح نجي نرسم الدائرة قبل. سيركل راديوس نعطيها تي كي انتر. الدائرة الكبيرة هاي هنا ايش قد نصف القطر مالتها، 1 نفس القطر، نصف القطر مال هاي الدائرة. انطيت انا تي كي، نعطيت تي كي هنا. من هاي النقطة راح امشي من هنا 1 مسافة نصف القطر، وصلت للسنتر اعطيه انتر. هنا بس اجي اوصله هنا، انا بعد متأكد من قياسي. انزل بلاين من هنا وراح انزل لي جوا، بس نشوف هنا اخذ الثكنس. جد هو هذا الثكنس؟ الثكنس عبارة عن هذا المسافة ناقص هاي المسافة، يعني 1.5 ناقص النص راح يظل 1 اللي هي المسافة من هنا لحد هنا. هاي المسافة عبارة عن 1. نفتح لاين هذا المنتصف، راح ننزل 1 انتر. راح نمشي من هنا المسافة اللي هي قد، بدل ما قاعد نحسبها نتعب روحنا على اليمين. بعد مرة لاين نجي نسد لحد هنا، وهذا اللاين نرجعه تمام. راح نجي نقص نصف الدائرة، هذا ما راح نحتاجه، هذا ترم خلصنا من عنده. راح نجي نرسم هاي الدائرة. هاي الدائرة شنو نصف القطر مالتها؟ راح يكون نفس نصف القطر، نعطيه هنا 3 في الفاي مالتها 1، يعني نصف القطر مالتها نص. سيركل نعطيته سيركل، هذا السنتر هاي 0.5 انتر. تمام. هسه راح نجي نرسم شنو اللي مخفي. اول شي عندنا مخفي، عندنا هنا نفت فراغ، هذا لازم نمثله بهيدن لاين. هيدن لاين وين راح يصير بالضبط؟ راح يصير هنا بهذا الاتجاه، راح يصير هنا نفت هيدن لاين. تمام. لاين من هذا الاتجاه راح نجي نوصل، لحد هنا. هذا راح نغير نوعية الخط مالته، او خليها بعدين نغير نوعية خط ونسويها. زين راح نجي نمثل هاي الدائرة هاي لازم نمثلها. طبعا السنتر مالتها نفس السنتر مال نصف الدائرة الكبيرة، فيعني راح نمشي نصف القطر المسافة اللي هي 1 انتر. وصلت هسه انا لحد هنا. هذا هو السنتر مال الدائرة الصغيرة. نصف القطر مالتها قلنا 1، او عفوا نص. راح نعطي اوفست 0.5 انتر، هذا الاتجاه وهذا الاتجاه. تمام. هسه خلصنا من هاي الدائرة المخفية وخلصنا من هذا الخط المخفي. طبعا هاي الدائرة ما راح تكون ظاهرة، بس ما راح اقدر امثلها انا لان هي راح تكون منطبقة على هاي بالضبط. هيك راح يكون خلص الفرونت فيو. نجي نسوي نوعية الخط اذر، نسوي له لود ونروح على الهيدن لاين. هذا هيدن، اوكي حددهن، حدد هذا هم. هذا الهيدن سوينا هيدن ما واضح، دوس عليه كليك ايمن، 3 تكون محددات. لاين تايب نسوي مثلا 0.5 انتر، ما بينهم 0.1 انتر. شوية بين، لازم بعد نصغر، نسوي 0.05 مثلا. تقريبا تمام. المراد له بعد شوية يصغر 0.02 مثلا. هسه تمام. بين قياسات الرسم ابعاد صغيرة كلش. طبعا هاي الدائرة يراد لها سنتر، وهذا الخط هم لازم يتغير سنتر. بعد تعرفون هاي الاشياء، يعني ما حاجة انا اضيع وقت بيها. زين خلصنا من الفرونت فيو. نسوي له موف، بس نصعد لأي مكان هسه. تمام. هسه راح نجي نرسم التوب فيو. التوب فيو قلنا شلون راح نجي نرسمه؟ من الفرونت فيو راح نصعد لي فوق وراح نشوف
اللي هو التوب فيو. راح نجي ناخذ هاي الدائرة الكبيرة اللي هي ريفرنس مالتنا ونكمل. يعني هنا راح تصير دائرة كبيرة اللي هي نصف القطر مالتها واحد، هاي جاي احكي عنها انا، هذا واحد انتر. زين راح اجي ارسم الدائرة الصغيرة اللي جواها اللي هي نصف القطر مالتها 0.5 انتر. تمام. هسه راح اجي امشي المسافة اللي هي من هنا لحد هنا اللي هي 3.5، يعني من هذا راح امشي منها 3.5 انتر. راح اجي امشي من هنا نصف القطر، بعد واضح انه نصف القطر اللي هو من هنا 2، معقول 2، والله 2 انتر. اي صحيح، لان انا جاي امشي القطر كامل هنا، يعني المسافة من هنا لهنا من نصف القطر. تمام. لازم اجي احدد هذين المستطيلات، هذا الجزء اللي راح يكون ظاهر من عندي بس المستطيل اللي هو هذا هو الجزء. نجي نرسم لاين مسافة منها راح نصعد قد 0.5 موضحة هنا، هاي المسافة 0.5 انتر. العمق مالتها الدبث مالتها اللي هو نصف القطر مال الدائرة الكبيرة اللي هو 1، فهذا 1 انتر. وراح نجي ونسد. تمام. زين بدل ما نجي نسوي الميرور خلينا نكملها وبعدين نجي طبعا هحط ترم حتى تبين وين الترم مال ترم. كليك ايمن نجي نمسح هذا الجزء. تمام. زين حلو. خلينا نجي نسوي لها اللي هو هذني، هذا اللي هي الدائرة راح تكون بالهيد لاين، المنتصف مال هذا الخط اللي هو هذا راح يكون السنتر. تمام. هسه اجي ارسم لاين، اجي ارسم من هذا الاتجاه راح يمشي قد نصف القطر مالتها، نفس هاي الدائرة اللي نصف القطر مالتها 0.5 انتر. حلو، نقول انها 3 صغيرة. انا راح امشي من القطر كامل، راح امشي قطر الدائرة الكبيرة كامل اللي هو 2 ار، يعني اللي هو 2 مو 1. لاين هذا الخط مالتي راح امشي 2 انتر، وراح اجي وانزل لحد هنا. لاين هذا السنتر راح امشي من هنا نصف القطر مال الدائرة الصغيرة، نصف القطر مالتها اللي هو اللي هو 0.5 انتر، ونوصل. راح نجي نمشي 1 اللي هي القطر مال الدائرة الصغيرة ونوصل. تمام. زين هسه شنو راح نجي نسوي؟ نجي نغير نوعية الخطوط. هذا راح يصير سنتر، هاي الدائرة هم راح يصير لها سنتر، يعني سناتر 2 الدائرة الظاهرة، الدائرة المخفية سنتر 1. ونغير نوعية هذين الخط اللي نسويهن هيد اللاين. هذا الهيد اللاين هم ما مبين مساحة تنسيق بروبرتيز لاين تايب 0.03 يمكن، اعتقد بين 0.01 هسه بين. تمام. هسه راح نجي نسوي له ميرور على الجزء الثاني حتى لا يتعبنا. ميرور هذا الميد بوينت، هاي هي. هيك راح يكون خلص هذا الرسم مالت الفرونت التوب فيو العفو. هذا راد له بعد سناتر خلوه عليكم، من هنا سنتر ومن هنا سنتر، وغير نوعية الخط، نسوي له اذر ولود ونفس العملية. وهم اذا ما صار مبين هم نجي نلعب باللاين تايب ونكمل. زين هسه بعد شنو ظل عندنا؟ ظل عندنا السايد فيو. نشوف يا سايد فيو. هسه راح نجي نرسم من عندهن. خلينا نجي نرسم اللي هو الرايت سايد فيو. تمام. لاين هنا راح اجي امشي 2 اللي هاي المسافة 2 انتر، هي. راح اجي اصعد المسافة اللي هي شقد اللي هي الثكنس 0.5 هذا نفسه 0.5 انتر، وراح اجي وامشي من هاي الاتجاه 2 انتر، وراح اجي اوصل. ارجع لهاي النقطة حتى ارسم هذا الشكل اللي هو هذا راح يكون مستطيل واقف. الارتفاع مالته قلنا 1.5 زائد نصف القطر، يعني 1.5 زائد 1 يعني 2.5 انتر. راح اجي امشي بهذا الاتجاه شقد؟ راح اجي امشي
0.5 انتر وانزل وواصل. صار اتأكد من عدة هاي 2 تمام. زين. هاي طبعا بيها هيدن لاين هنا ايش قد راح يصير ارتفاع مالته 1.5 ارتفاع الدائرة. فعل ارتقان فعله 1.5 انتر. راح اوصل هنا انا لحد شو السالفة لاين منه حاسب ضغط علقها. تمام. حدده ونمسحه. اوكي. النصف القطر مالتها ايش قد قلنا 0.5 اوفست نفس 0.5 ما غيرنا بيها من الساعة. 0.5 انتر من هذا الاتجاه ومن هذا الاتجاه. حددهن سويهن هيدن لاين. لا بعد خلينا نكمل الجو هم اللي هاي الدائرة راح تكون هم هيدن لاين. نص القطر مالتها هم 0.5 وهي صايرة بالضبط بالنص واضح من السنتر لاين. فنجي نرسم لاين. هذا الميد بوينت مالته حاسب ايش بيها اوفست 0.5 انتر من هذا الاتجاه وهذا الاتجاه. تمام. هسه شنو ظل عندنا؟ ظل عندنا غير نوعية الخطوط اللي هو هذا وهذا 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 هم. ندوس عليه هنا غير نوعية الخط نسوي ايدن كليك ايمن عليها بروبرتيز لاين تايب 0.01 مثل مساخر شي سوينا طلع واضح لطيف. زين. نجي نسوي له ترم العفو ميرر على الجهة الثانية. هذا الجزء ميرر انتر. زين. هنا نشوف انه ماكو اي حاجز فيعني هذا الخط اللي هنا ما له داعي فراح نجي بس نصغره ما حاجة نسوي له ترم. تمام. هذا السايد فيو اللي هو الليفت سايد الرايت سايد فيو يعني منها جاي مباوع. شفنا هذا الجزء ظاهر وهذا الجزء كله ظاهر وهذين الدوائر راح يكون مخفية وهاي الدائرة هم راح تكون مخفية. هيك راح يكون خلص الرسمات الثلاثة لهذا الشكل اللي هو هذا الفرونت فيو. نسوي له موف قفل ارتقان حتى نشوفه براحتنا. وهذا هو اللي هو الليفت الرايت سايد فيو. هذني هن الاشكال الثلاثة. ضربت بس السناتر قلنا اكد عليهن عليكم. هذا هم يكون سنتر. هذن اثنيناتن سناتر. هيك راح يكون خلص رسم هذا المساقط. شكرا جزيلا ومع السلامة.